اهلا بيكم في قناة فيلمينجو. ما تنسوش تصلوا على النبي وتدعوا لاخواتنا في غزة ربنا يفك كربهم. بيبدأ الفيلم مع مجموعة من القراصنة في ساحل مقدونيا شمال اليونان، وبنشوفهم وهم معلقين واحد من رجليه، فبيحذرهم الشخص ده من حد وبيبدأ يحكي لهم عنه، وإن أبوه كان زيوس العظيم وأمه كانت الكاميني، ودي واحدة عادية من البشر، ولما خلفت ولد سمته هيركليز، واللي كان نصه بشري ونصه التاني إله. لكن حيرة مرات أبوه كانت بتعتبره إهانة ليها، وإنه هيفضل ذكرى حية لخيانة جوزها ليها، علشان كده قررت تتخلص منه. بس بسبب القدرات اللي كانت عنده واللي كان وارثها عن أبوه كانت بتفشل في كل محاولاتها، ولما بيكبر بتعرض عليه 12 مهمة خطيرة، وإنه لو نجح فيهم وقتها هتسيبه يعيش في سلام. فبيبدأ ينفذ المهام دي، وبتكون من ضمنهم انه يقتل هيدرا، وده الافعى الاسطورية الخطيرة ام 7 رؤوس، وكمان الخنزير الارمنسي العملاق. وكانت اصعب مهمة فيهم انه هيواجه الاسد العملاق اللي مفيش سيف ولا سهم بيقدر يخترق جلده، ورغم كل ده بيقدر يهزمهم كلهم. وهنا بيقطعوا زعيم القراصنة وبيقول له كفاية كده، وان مفيش وجود لصاحبه ده، ومحدش يقدر يعمل اللي بيحكي عليه ده. وباقي القراصنة بيضحكوا عليه، بس هو بيأكد لهم انه جاي وانه ما بيحبش القراصنة. فبيقول له زعيمهم انهم موجودين في الارض دي علشان يسرقوها ومفيش حد هيقدر يوقفهم، وبيؤمر رجالته انهم يعدموه، وفي وقت تنفيذ الاعدام بيكمل لهم حكايته. وهنا بيظهر هيركليس فجأة وبيقول لهم انه قتله بايده بس، فبيتصدموا القراصنة من وجوده، وبيقول لهم ان ملك البلد عرض عليه الذهب علشان يخلص عليهم، وانهم لازم يمشوا او هيموتوا كلهم. فبيهجم عليه 5 منهم، فبيقضي عليهم بضربة واحدة. ووقتها بنكتشف ان هيركليز ما كانش لوحده، وانه معاه مجموعة من المرتزقة بيساعدوه، وهم اتوليكس واتلانتا وانفاريوس وتايديوس. وبنعرف ان اللي كان متعلق ده كان واحد منهم واسمه ايولاس، وان هيركليز يبقى عمه. وفي الاخر هيركليز وفرقته قدروا يهزموا القراصنة ويقضوا عليهم، وبعدها بيقعدوا في مكان يحتفلوا ويوزعوا الذهب والغنايم عليهم. وبنلاحظ ان هيركليز ما بيكونش مهتم بالذهب، وبيفضل العزلة وبيكون مع نفسه يكمل حياته في مكان بعيد وبسيط. بس صاحبه اتوليكس كان عكسه تماما، وكان بيحب الذهب وعاوز يعيش عيشة الملوك. وفجأة بتدخل عليهم مجموعة من الجنود، ومعاهم واحدة بتروح تتكلم مع هيركليز، وبنعرف انها ارجينيا وابوها اللورد كوتس، وانها كانت بتدور عليه علشان يساعدها. وبتبدأ تحكي له عن مشكلتها، وهي ان بلادها متدمرة بسبب الحروب الاهلية، وانهم في حرب مع القائد العسكري ريزوس، واللي بيموت بسببه الكثير من الابرياء. وهيركليز واصحابه ما بيكونوش مقتنعين بيها في الاول، بس هي بتقدر تقنعهم لما بتقول لهم ان ابوها غني جدا، وانه لو وافق يساعدهم هيديله وزنه ذهب، فبيوافق على طول. وبتبدأ رحلتهم إلى مدينة سيريس شمال اليونان. وأول ما بيوصلوا بيشوف هيركليز البؤس في وشوش أهالي المدينة، وبيشوف تمثال كبير لحيرة. فبتقول له أرجينيا إن حيرة هي الإله الحارس لسيريس، وإنهم قعدوا سنين يبنوا في المعبد والتمثال، وإن الكل عارف حكايته الشهيرة مع حيرة، وإنه لو ساعدهم مشكلته معاها هتخلص. وبعدها بيروح هيركليز يقابل الملك، وبيفتكر من 3 سنين لما كان داخل قصر الملك بتاعه في أتينا بعد ما هزم الأعداء اللي بيهددوهم، وقدم خدمة الملك وشعب أتينا اللي استقبلوه هم بيهتفوا باسمه واعتبروه الحامي بتاعهم. بس هو ما بيكونش عاوز غير انه يعيش سعيد مع مراته وعياله. وفجأة بتتغير الأحداث، بس ما بنفهمش ايه اللي حصل، لأن قائد الجيش ندى عليه علشان يقابل الملك. فبيدخل هيركليز وبيعرف الملك عليه وعلى فريقه، والملك بيكون مستغرب من وجود اتلانتا، لان المهمة دي مش هتناسب الستات، بس هي بتغير له رأيه. وبعدها بيحكي لهم هو وقائد الجيش عن بلدهم، وان الحرب استنزفت كل قوتهم وما تبقاش غير المزارعين والعمال، وان مقاومة ريزوس مش سهلة لانه معاه جيش من الوحوش، الواحد منهم نص راجل ونص حصان، وكمان هو مشعوذ وبيسحر الناس بالكلام، فبيخضعوا ليه وبيخافوا منه لانهم عارفين ان قتله لا يمكن يكون على ايد انسان عادي. وبيوروا له الحاله اللي وصلوا لها الناس. فبيمشي هيركليز وهو عارف ان مهمته مش سهله، وانه ما عندهوش حل غير انه يدرب جيش المزارعين والعمال. وتاني يوم بيجمعهم وبيبدأ يوريهم ازاي يدافعوا عن نفسهم، وبيختبر قوتهم، وبيكتشف ان ما عندهمش اي خبرة في القتال. ووقتها الملك بيستدعيه، فبيسيب اتوليكس يدربهم، وبيلاقي عنده واحد من رجالة الكشافة اللي بينقلوا تحركات ريزوس، وبيعرفوا ان في خلال 6 ايام هيهجم على قبيلة جنبهم، ودي هتكون فرصة للهجوم عليه.
لان لو هزم القبيلة دي هيكون الدور عليهم. فاقتنع الملك بكلامه، بس هركليس بيقول له ان الجيش محتاج تدريب لاسابيع وشهور علشان يقدروا يحاربوا، وانه لو دخل بيهم بالشكل ده هتكون الخسارة كبيرة. فالملك بيقول له ان القبيلة دي ضعيفة وانه لازم يساعدهم وان دي فرصة ومش لازم تضيع منهم، وامر انهم يجمعوا الجيش علشان يتحركوا تاني يوم. فبيستعدوا للحرب وبيقول لهم هركليس خطاب تشجيعي. ولما بيوصلوا للمدينة بيلاقوا الجثث في كل مكان، فبيقول لهم الملك انهم اتأخروا وان ريزوس قضى عليهم كلهم. لكن فجأة بتهجم عليهم واحدة من الجثث وبيعرفوا ان ده فخ، وبيبتدي الجثث تصحى وبتخرج من كل مكان. وبيبقى هركليس مستغرب انهم ممكن يهاجموهم وهم جايين يساعدوهم. فبيقول له قائد الجيش ان ريزوس هو السبب، وانه بيسحر عقول الناس وبيخليهم يحاربوا بعض. فواحد منهم بيهجم على هركليس فبيقضي عليه من ضربة واحدة، وبعدها بتبدأ المعركة واللي بتكون قوية جدا. وبيحاول هو وفرقته يتغلبوا عليهم، بس هما بيكونوا متوحشين وعددهم كبير على عكس جيش الملك، وبيقدروا يقتلوا عدد كبير من جيش الملك لحد ما بيكونوا هيوصلوا للملك ويولاس. فبيستعين هركليس بالعربيات الحربية وبيقدر ينقذهم على آخر لحظة، وبيقضي عليهم وبينتصر. وبعدها بيدور الملك على جثة ريزوس، بس هو بيكون واقف بعيد وبيشوف كل اللي بيحصل. وهركليس بيروح للملك اللي بيكون حزين على جيشه اللي ضاع، انه جه علشان ينقذهم فقتلوا لي نص جيشي. فبيقول له هركليس انه السبب، لانه دخل بيهم الحرب وهم غير مدربين، وانه عاوز الوقت علشان يدربهم ويجهزهم. وبتروح ارجانيا علشان تعالج المصابين، وبتدي هركليس دواء، بس هو بيقول لها انه مش محتاجه، فبتقنعه انه يشربه. وبتقول له ان ابوها كان زيه ما بيثقش في الدواء، وبيعرف منها انه مات قبل ما ابنه يتولد. ولما بيسألها عن ابنها بتقول له انه ولد صالح وانه هيكون ملك شجاع. فبتسأله عن اولاده لكن ما بيردش عليها وبيشكرها على اهتمامها. ولما بينام هركليس بيحلم بمراته وعياله مقتولين وايده غرقانه بدمهم، وبيكون واقف في ساحه المحكمه وبيتحاكم بقتلهم، وبيتحكم عليه بالنفي، وبيقوم من النوم مفزوع. وبيسمع صوت فبيروح يشوفه جاي منين، فبيلاقي مراته وعياله وسط الجثث ووحش مرعب ب3 رؤوس بياكل فيهم. فبيهجم عليه هركليس بس هو بيختفي فجأة، وبيجي تاديوس يهديه، وبيعرف هركليس انه كان بيتهيأ له. وتاني يوم الصبح بيجي انفيريوس لهركليس فبيحكي له عن الحلم بتاعه، وبنعرف انه اتكرر معاه اكتر من مرة. وبعدها ارجانيا بتروح لاصدقاء هركليس وبتسألهم عن حقيقة قتل هركليس لمراته واولاده، وبنكتشف وقتها ان هركليس لا اله ولا حاجة، وان دي اشاعات استغلوها علشان الاعداء تخاف منه، وانه كان يتيم هو واتوليكس، وكانوا عايشين في شوارع اتينا لحد ما بيلاقيهم قائد في الجيش وبيهتم بيهم لحد ما بيكبروا. ووقتها قوة هركليس كانت بتميزه، فكان بيبعته الملك في اخطر المهمات. واتوليكس كمان كان بيحارب معاه في كل المهمات دي، وكانوا بعد كل مهمة بيزيد عددهم. فانضمت اتلانتا ليهم في المملكة الامازونية بعد ما اتقتلت كل عيلتها. وكمان اتبنى تيديوس بعد ما لقاه وسط الجثث، وان من وقتها وهم معاه. ويوم الحادثة لقوا هركليس لوحده ومراته وعياله مقتولين، وهو مش فاكر اي حاجة من اللي حصلت، ومن وقتها وهو منعزل ووحيد. وبعدها بنشوف هركليس مع فرقته وبيبدأ يدربهم على المهارات والفنون القتالية، وبيفضل التدريب مستمر الأسابيع لحد ما بيبقوا محاربين أقوياء صعب اختراقهم. وبيجي راجل الكشافة مرة تانية بمعلومات عن مكان مخيم ريزوس، وبيقول إن المكان مليان بالوحوش، بس المرة دي هركليس بيكون مستعد بخطة علشان يقضي عليهم. وبيبدأوا يتحركوا بالجيش لمكان المخيم، بس ما بيكونش في حد هناك ولا بيكون موجود أي أثر ليه. وعلى عكس المتوقع بيكون ريزوس هو اللي مستنيهم، وبيخرج عليهم بجيش كبير بس من الناس العاديين، وبيطلع إن كل اللي كان بيتقال عن ريزوس كان إشاعات. وبعدها بيروح ريزوس للملك ومع واحد من الجنود اللي بيطلع إنه راجل الكشافة اللي كان بيجيب الأخبار للملك، وإن واحد من رجالة ريزوس وبيجيب له أخبار غلط. وبيطلب من الملك إنه ينسحب لأنه جنوده أكبر وأقوى وإنه هيهزمه، بس الملك بيقرر ما يستسلمش ويحارب. فبيستعد الجيشين وبتبدأ المعركة، وبيهجم ريزوس عليهم هو وجيشه، بس هركليس بيكون عامل خطة مفاجأة ليهم ومدرب الجيش على أعلى مستوى، وبيقدر بقوته وذكائه هو وجيشه ينتصر عليهم. وكمان بيقدر ياخد ريزوس أسير وشوية من جنوده، وبيرجعوا بيهم على المدينة، وبيفضل القائد وجنوده يسخروا من ريزوس ويضربوا فيه. فريزوس بيقول لهركليس انه ساعد ملك ظالم انه يستولى على ارض مش بتاعته، وان جيشه مش هو اللي بيقتل وبيحرق في الناس، ولو كان كوتس ده محبوب ليه كان جاب حد يساعده. وبعدها الملك بيعمل حفلة يحتفل فيها بالنصر،
وبيعلق ريزوس في نص الحفلة، وهركليس بيكون قاعد متضايق وبيفكر في كلام ريزوس، وبيشوف أرجينيا وهي خارجة من الحفلة وواضح إنها متعاطفة مع ريزوس، فبيروح وراها وبيسألها عن الحقيقة، وبيعرف منها إن ريزوس كلامه صح، وإن جوزها كان هو الملك الحقيقي، وإن أبوها سمه علشان ياخد مكانه، وإنه أجبرها تساعده لما هددها بابنها. وبيشوفهم قائد الجيش وبينادي على هركليس وبيبلغه إن الملك عاوزه، فبيروح له هركليس وهو متضايق من اللي حصل، وبيقول له انه خانه وما قالهوش الحقيقه، فبيقول له مش من حقك بعد ما بعت ضميرك بالذهب تحاسبني، وان زمان كان بيحلم بالمملكه لكن دلوقتي بيحلم بالامبراطوريه كلها، وان اللي بدأوا مش هيقف ابدا، والدروس اللي علمها للجيش هتنتشر في كل مكان، واللي علمهم هيعلموا الالاف غيرهم لحد ما يكون جيش كبير محدش يقدر عليه. فالغضب بيكون باين على هركليس، فبيعرض عليه الملك يبقى معاه في الجيش، بس هو بيقول له انه لا يمكن يشارك في حاجه زي دي، ولسه هيهجم على الملك، بس بيمنعه اتوليكس وبيقول له انه هيبقى السبب في قتلهم كلهم. فبيخرج هو وفرقته ومعاهم نصيبهم من الذهب، وبيبص هركليس في وشوش الناس وما بيكونش راضي عن اللي عمله، وبيبدأوا يجهزوا علشان يمشوا من المدينة، بس هركليس بيرفض وبيقول انه لازم يصلح اللي عمله قبل ما يمشي، وبيطلب منهم يمشوا ويسيبوه، بس هم بيرفضوا وبيقولوا انهم عيلة واحدة وهيعيشوا ويموتوا مع بعض. لكن اتوليكس بيرفض يقعد معاهم وبيشوفوا انهم مجانين، وبياخد الذهب وبيمشي، وبيهجموا بالليل على الملك اللي بيكون متوقع هجومهم وبيقبض عليهم. والقائد بيقول للملك انه سمع أرجينيا وهي بتتآمر عليه مع هركليس، فبياخدوا ابنها منها وبيحاول ينقذوا هركليس، بس هم بيضربوه وبيفقد الوعي، ولما بيفوق بيلاقي نفسه مربوط بالجنازير، والوحش المرعب ابو 3 رؤوس قدامه، ولما بيركز اكتر بيلاقي الوحش ابو 3 رؤوس ده عبارة عن 3 ذئاب، وبيلاقي الملك أرزيوس موجود، فبنعرف انه اتحالف مع الملك كوتس علشان يحكموا اليونان، وان هو اللي خدره وخلى الذئاب تقتل مراته وعياله، وانه عمل كده علشان غار منه لما لقى الناس بتهتف باسمه اكتر من مرة، فخاف يبقى هو الملك ويحكم أتينا مكانه، فشوه سمعته واتهمه بقتل مراته وولاده علشان الناس تكرهه وتخاف منه، وبيأمروا الجنود يموتوهم، وبيقول لهم كوتس يبدأوا ببنته، فبيكون هركليس في حالة غضب، وبيبدأ أنفينيوس يحفزه وبيقول له افتكر حقيقتك وكل حاجة عملها، وإنه الحقيقة الوحيدة في الأسطورة دي، فبيقدر هركليس يفك نفسه وبينقذ أرجينيا على آخر لحظة، فبيسيبوا عليه الذئاب، بس بيقدر يقتلهم بعد صراع وبيحرر باقي فرقته، وبيروح علشان ينتقم من الملك وبيلاقيه وبينتقم منه وبيروح يحرر الشعب، بس بيتفاجئ بالملك كوتس قدامه ومعاه الجيش كله، وبيهدده انه هيقتل ابن أرجينيا لو ما استسلمش، بس بيجي اتوليكس في الوقت المناسب وبينقذ الولد منهم، وتاديوس كمان بيضحي بنفسه علشانه، وهركليس ما بيلحقش ينقذه، فبيطلع هركليس اعلى المعبد وبيحاول يزق التمثال الضخم، فبيقع التمثال على الجنود وبيقضي عليهم كلهم، وبيموت الملك كوتس وبيستسلم باقي الجنود وبيهتفوا باسمه، وبكده يكون فيلمنا خلص. فلو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك في القناة لو مش مشترك. بيبدأ الفيلم في قرية اسمها الوادي الأخضر، وبيكون في أختين اسمهم فريوسا وفالكري، وفريوسا بتكون بتقطف تفاحة من الشجرة، وفي الوقت ده بتسمع صوت عصابة في المكان، فطلبت من أختها إنها تستخبى، واتسحبت بهدوء وعطلت موتوسيكلات العصابة علشان تمنعهم من الهرب، بس في واحد من العصابة بيشوفها فضربته بالسكينة في رجله وجريت وهي بتصفر علشان تسمع امها اللي اسمها ميري، واللي اول ما بتسمعها بتعرف ان بنتها في خطر وبتجري تنقذها هي واهل القرية، بس للاسف بيوصلوا متأخر بعد ما قدروا رجال العصابة انهم يمسكوها ويهربوا بيها، فبتجري ميري وصاحبتها فيفيان بالحصان ورا العصابة، وبتقدر فيفيان تصيب واحد من العصابة وبتعطله، وبتقتله ميري بعدها، وبتاخد الموتوسيكل بتاعه وبتسيب فيفيان اللي بتديلها الذخيره بتاعت السلاح، وبتتمنى انها تقدر تجيب بنتها وترجع، وبتقدر بعد كده ميري تقتل شخص كمان من العصابه، وبكده يبقى فاضل 2 منهم، فهم واقفين في الطريق بيقفوا يشوفوا مين اللي ماشي وراهم، وفي الوقت ده بتستغل فريوسا انشغالهم وبتمسك خرطوم البنزين ببقها وبتقطعه، وبعدها بيكمل العصابه طريقهم. ولما الليل جه وقف الموتوسيكل بسبب تسريب البنزين، ووقفوا فردين العصابه خايفين من اللي بيطاردهم يجي ويقتلهم، وبعد كده بيتخانقوا ياخدوا فريوسا ولا يهربوا، فهما بيتكلموا بتهرب فريوسا، بس في الاخر قدروا يجيبوها واخدوها معاهم لقريتهم، وطبعا كانت ميري وراهم، وبتقدر ميري من مسافه بعيده تقتل شخص كمان، ومبقاش فاضل غير الشخص اللي معاه فريوسا واللي اسمه تاو، واللي بيقابل مساعد زعيم قريته نورتين، واللي بيساله عن فريوسا وانه جابها منين، فقال له تاو انه جابها من قريه غنيه بالموارد، وانه مش هيعرف حد مكانها غير الزعيم ديمنتس،
فوافق نورتين انه يقابله، فاخد تاو فريوسا وبيتحرك، بس هي فلتت منه وعطلت له الموتوسيكل وسببت له اصابات خطيره. فبياخدها نورتين وبيوريها لديمنتس وبيعرفوا انها من قريه غنيه بالموارد، واللي بيلاقيها ديمنتس فعلا بصحه كويسه، فبيأمر انهم يجيبوا له تاو، واللي مش بيقدر يعرفهم مكان المدينه لانه كان بيموت. فرجالته بيقلبوه عشان يرسم خريطه للمكان، بس تتدخل فريوسا في اخر وقت وبتقتله فعلا. فبيهديها ديمنتس وبيطمنها وبيقول لها انه هيرجعها المدينه بتاعتها، بس هو بيكون عاوز يوصل للمدينه عن طريقها ويهاجمهم وياخد منهم الموارد. وبيطلب ديمنتس من رجالته ياخدوها الخيمه ويعتنوا بيها. وفي الوقت ده بتتنكر ماري في لبس واحد من العصابه اللي قتلتهم، وبتتسحب للقريه عشان تنقذ فريوسا، وبتوصل للخيمه وبتقدر تقتل الرجاله اللي قدام الخيمه كلهم، وبتخلص على اللي جوه كمان. ومش بيفضل في الخيمه غير ست، واللي بتتوسل لماري انها ما تقتلهاش، وفعلا بتسيبها. بس الست دي بتروح وتحذر باقي افراد العصابه اللي بيضربوا نار على تانك البنزين بتاع ماري اللي بيولع في لبسها، فبتتخلص منه وتكمل هروب بعد ما بتعرف ان العصابه وراها. وفريوسا بتلاحظ ان ظهر ماري اتصاب من النار، وكان في عاصفه رمليه مش بتخلي وراهم اثر خالص، بس العصابه كان معاهم كلب بيقدر يعرف الطريق من ريحه الدم اللي كان بينزل من ظهر ماري. فبتعرف ماري ده وبتطلب من فريوسا انها تهرب للوادي الاخضر، وهي هتعطل العصابه وتحاربهم. فرفضت فريوسا، بس بعد كده سمعت كلام ماري اللي عطتها بذره وطلبت منها تزرعها اول ما توصل للوادي. وبتبدا ماري تحارب رجاله العصابه، بس في الاخر بيمسكوها، واللي بتشوفها فريوسا وهم بيعلقوها عند شجره وبيعذبوها. فبتقرر ترجع تنقذ امها، لكن ديمنتس بيمسكها وبيقول لها لو ما قالتش على مكان المدينه بتاعتهم هيقتل امها. فبتسكت فريوسا وبتشوف امها وهي بتموت قدامها. وتاني يوم بيتحرك هو ورجالته للصحراء، فبيحاول واحد من رجالته يهرب، فبيقرر يعاقبه بانه يربط اطرافه وراسه في 5 موتوسيكلات، وخلى 20 واحد من رجالته يتقتلوا، وال5 اللي هيفضلوا في الاخر هيركبوا الموتوسيكلات ويفصلوا اطرافه عن جسمه. فبيبداوا يتقتلوا بوحشيه. كل ده بتكون شايفاه فريوسا وهي محبوسه في قفص، وبتعرف انها هتمر بايام صعبه جدا. وبعدها بيتحرك ديمنتس في الصحراء ويدور على اكل وشرب، وبتكون فريوسا في القفص، وبيكون معاها راجل عجوز اسمه المؤرخ اللي بيعرض عليها يعلمها الكتابه، بس هي بترفض. وبترسم فريوسا النجوم على ايدها في السر علشان تقدر تعرف طريق الرجوع. وبيقابل ديمنتس راجل مصاب على الطريق، واللي بيكون مستغرب شكله وبيساله هو منين، واللي بيكون من مدينه اسمها سيدتل، واللي بيحكمها جو اللي سيطر على شعبه بطريقه غير طبيعيه. فبيعرف منه ان مدينه سيدتل فيها اكل وشرب، فبيقنعه يوصلهم ليها. واول ما بيوصلوا سيدتل بيقنع ديمنتس الشعب انهم لو ساعدوه هيخلصهم من ظلم جون، بس كانت نيته انه ياخدوا اللي فيها، ورغم انهم كانوا عايشين في جوع بس محدش رد عليه. فبيقول له المساعد بتاع جو يختار اي واحد من رجاله جو، وبعد ما بيختار ديمنتس شخص بيطلب منه جو انه ينتحر، وده بيثبت له ان رجالته مستعدين يعملوا اي حاجه علشانه. فبيقول له المساعد انه غبي انه جه لحد هنا وبيتحداهم. واولاد جو اللي اسمهم سكروتس وريكتس بيحذروا ديمنتس وبيعرفوه انه هيموت هو ورجالته. وبتحصل فعلا معركه كبيره بينهم، وفي وسط المعركه رجاله جو بيقبضوا على فريوسا، بس ديمنتس بيتدخل وبيقدر يمسكها ويهرب بيها. بعدها ديمنتس واللي باقي من رجالته لقوا عربيه موارد طالعه من سيدتل ورايحه المدينه اسمها الغاز، بمقابل انهم بياخدوا منهم الغاز. وبنعرف ان مدينه الغاز وسيدتل والذخيره تحت حكم جو. فبيستغل ديمنتس الفرصه وبيهجم على العربيه وبيسيطر عليها وبيقبض على زعيمها وبيقطع صباعه وبيبعته لجو، ومعاه رساله بيطلب منه التفويض. فبيوافق جو، فبيطلب منه ديمنتس انه يعتبره زعيم مدينه الغاز ويسلموا الاكل والشرب، وهيسلمه هو الغاز، ولو رفض فهو هيدمر مدينه الغاز كلها بالقنابل اللي زرعها فيها. فبيوافق جو على العرض لانه بيكون محتاج الغاز، بس مقابل انه يسيب له فريوسا اللي عايز يتجوزها لما تكبر علشان يبقى عنده اطفال بصحه كويسه زيها، لان مراتاته كلهم فشلوا يجيبوا له طفل سليم. فبيوافق ديمنتس وبياخدوا رجاله جو فريوسا وبيحطوها مع مراتاته، بس فريوسا ما كانتش عايزه تبقى في المكان ده ولا تبقى مرات جو، فبتقص شعرها لانها كانت ملاحظه انه عاجب ريكتس، وبتعمل شعرها باروكه وبتلبسها. فبيخطفها ريكتس من سريرها واللي نيته بتكون مش كويسه، فبيمسك ايديها وبيشوف النجوم اللي رسمتها عليها، بس بتهرب منه فريوسا، وبيمسك ريكتس شعرها وبيبقى هيتجنن. فبيسأله اخوه سكروتس في ايه، بس مش بيكون عاوز يعرف حد عن اللي كان عاوز يعمله معاها، وما بيقولش انها هربت. وبتمر السنين وفريوسا متنكره على انها ولد وشغاله في المدينه، وبتمثل انها خرصه علشان ما تتكشفش، بس محدش كشفها لحد دلوقتي. وفي الشغل بتقدر تنقذ واحد كان هيقع من فوق عربيه وهم بيرفعوها، فبيرقيها سكروتس. وبعدها ريكتس كان قرب يكشفها، بس لحسن الحظ بيشتتوا سكروتس. وبعدها طلب جو يعملوا عربيه سريعه عشان توصل الموارد، وعرفت فريوسا ان اللي هيسوقها واحد اسمه جاك، فبتعرف انها فكره كويسه جدا للهروب. فبتربط تحتها فريوسا موتوسيكل وبتستخبى تحت الشاحنه، بس بيطلع عليهم قطاع طرق
وبيستولوا على اللي فيها، وبيحطوا قنابل من تحت الشاحنة، فبتتخلص منها فريوسا وتصلح أي حاجة تبوظ فيها، وبتقتل أي حد يقرب من الشاحنة. بس كانوا قطاع الطرق كتير ومعاهم مظلات وبيرموا قنابل على الشاحنة، وجاك كان بيقتل فيهم. بس فريوسا طلعت وكشفت عن نفسها، لكن جاك مش بيعمل لها حاجه لانها بتدافع معاه. كل اللي في الشاحنه ماتوا ما عدا هي وجاك. فبعدها بتوجه السلاح على جاك اللي بيفرمل مره واحده وبيوقعها بره العربيه وبيسيبها في الصحراء. بس بعد دقايق بيرجع لها ويقول لها انه ممكن يسيب الشاحنه بس مش هتقدر تهرب لان كل الاماكن اللي حواليهم بتاعت جاك او ديمنتس. فبترفع عليه السلاح وبيكون معجب بشجاعتها وبيطلب منها تكون المساعده بتاعته، وهو هيعلمها ازاي تسوق في الاماكن دي واللي ممكن تساعدها في الهرب بعد كده. فبتوافق فريوسا وبتنزل سلاحها، وبعدها بيعملوا كل المهمات مع بعض. وفي يوم بيروحوا مدينة الذخيرة واللي بيكون الناس اللي فيها شغالة زي العبيد علشان يصنعوا ذخيرة كتير جدا، وجاك بيديلهم الأكل والشرب وبياخد مقابلهم الرصاص والقنابل. وبيتكلم زعيم مدينة الذخيرة مع جاك على ديمنتس وإنه بيخرب في مدينة الغاز، وبيطلب منه يبلغ جو إنه عايز يتكلم معاه في الموضوع ده، بس جاك بيتجاهل كلامه وبيسيبه ويمشي. وبعديها جاك بيدي فريوسا بندقية علشان تقدر تدافع بيها عن نفسها وتهرب. وبعد كام يوم فريوسا وجاك بيروحوا مدينة الغاز علشان يبدلوا الأكل والشرب بالغاز، واللي بقت فوضى بسبب سوء إدارة ديمنتس. وبيتكلم ديمنتس مع جاك واللي بيرمي اللوم على جو إنه سبب في الفوضى دي كلها، وكمان مش عاجبه الأكل والشرب اللي بيبعتوه، وبيقول إنه سيء ومش بيكفيهم وإنه عاوز يعمل اجتماع مع جو. فبيوافق جاك اللي مش بيعترض على كلام ديمنتس، وبسبب الفوضى اللي في مدينة الغاز بيهجموا على الشاحنة عشان ياخدوا الأكل، وجاك بيمشي ومش بيلحق ياخد الغاز من كتر الفوضى. وبيحكي عنها لجو، واولاد جو بيتعصبوا وبيكونوا عاوزين يهجموا على مدينة الغاز ويقتلوا ديمنتس. فبيوافق جو وبيطلب من فريوسا وجاك ياخدوا اكبر كمية من الذخيرة علشان الحرب مع ديمنتس. وفريوسا بتكون فرحانة انها هتنتقم من ديمنتس اخيرا. وبعد كده بيشوف جاك النجوم اللي على ايد فريوسا وبيسألها عنها، فبتقول له انها اتجاه النجوم للقرية اللي اتولدت فيها، وبتحكي له قصتها اللي بيتعاطف معاها جاك جدا، وبيوعدها انه هيوصلها لقريتها، وباين انهم حبوا بعض. وتاني يوم بيكونوا رايحين لمدينة الذخيرة، وبيقفوا في نص الطريق وبيأمر جاك ان كل الموتوسيكلات تتحمل على عربيات، وواحد من رجالة جو يركب جنبه الشاحنة، وتسوق فريوسا عربية تانية واللي بتعمل نفسها متفاجئة بالتغيير ده، بس دي بتكون خطة متفقين عليها للهروب. وبيوصلوا لمدينة الذخيرة اللي بتكون شبه مهجورة، وده علشان ديمنتس استولى عليها وكان محضر فخ لجاك اللي بيلاحظ ده بدري وبيحذر فريوسا، وبيهاجموا كلهم رجالة ديمنتس، وجاك وفريوسا بيقدروا يقتلوا عدد كبير من رجالته. بس بيوصل ديمنتس ومعاه عدد كبير تاني من الرجالة، وهنا فريوسا كانت تقدر تهرب، بس هي بتقرر انها تساعد جاك وتنتقم من ديمنتس اللي فضلت تدور عليه، وحاولت تقتله بس فشلت، فرمى عليها صاروخ بس مش بيجي فيها، فبيدمر جاك المكان اللي واقف عليه ديمنتس وكان خلاص هيموت، بس قدر ينقذ نفسه. وهنا شاحنة جاك كانت قربت تقع بيه بعد ما اتحشرت في حفرة كبيرة، بس بتنقذه فريوسا في الوقت المناسب، وهربوا هما الاتنين، بس كل رجالتهم ماتوا، لكن فضل ديمنتس هو ورجالته وراهم بيطاردوهم، وبيدخل من طرق مختصرة وبيقدر يوصل لهم ويقلب لهم عربيتهم ويقبض عليهم. وبيكون ديمنتس متعصب انهم قتلوا عدد كبير من رجالته، لان كانت خطته انهم يحتلوا مدينة سيدتل بعدد كبير من الرجالة، وعلشان هم السبب قرر يعاقبهم، فربط فريوسا علشان ما تهربش، ورجالته عذبوا جاك بانهم سحلوه بالموتوسيكل، وفريوسا شايفاه وهو بيتعذب لحد ما مات، والكلاب كانت بتنهش في جثته. بعدها ديمنتس بيروح عشان يشوف فريوسا اللي بيلاقيها قطعت ايديها اللي مربوطة منها وهربت، فبيحاول يطاردها هو ورجالته، لكن بيكتشف انها عطلت له عربيته، فرجالته بس هم اللي طاردوها، لكن هي قدرت تهرب منهم. وبعد مسافة كبيرة بنزينها بيخلص، فبتكمل مشي على رجليها لحد ما بتفقد الوعي، وبتفوق في كهف بيكون تحت مدينة سيدتل، واللي بتشوف فيه ست عجوزة وجثث. فبتهرب فريوسا وبترجع لجو وبتحكي له على معركتها مع ديمنتس وانه هيهجم عليه ويحتل مدينة سيدتل. فبيتعصب جو وبيؤمر رجالته انهم يستعدوا علشان يواجهوا ديمنتس، وانهم هيخدعوه ويتجهوا لمدينة الغاز. وبتطلب فريوسا من جو ان هي اللي عاوزة تقتل ديمنتس، وفعلا اول ما بيشوفهم ديمنتس وهم رايحين على مدينة الغاز بيروح لمدينة سيدتل وهو متخيل انها من غير حماية، وده كان الفخ اللي وقع فيه ديمنتس، لان جو بعت عربيات قليله لمدينه الغاز واللي بيغيروا اتجاههم وبيرجعوا لمدينه سيدتل، وبتقوم حرب بينهم بتستمر الايام كتيره. وفي الوقت ده بتعمل فريوسا ايد حديديه لنفسها مكان اللي قطعتها، وبتستمر الحرب، واللي بيكون جيش جو هو اللي منتصر واللي بيهرب منها ديمنتس. وفريوسا بعد كده بتقص شعرها وبتركب عربيه كانت ناقصه كاوتش، ووصلت مكان المعركة
وبتشوف اولاد جو هم محتاجين كاوتشات لعربيتهم علشان يهاجموا ديمنتس، فبتعرض عليهم انهم ياخدوا ال3 كاوتشات اللي معاها والبنزين كمان، بس بيتخانقوا الاخين على مين اللي هيسوق العربيه. وهنا بتستغل فريوسا انشغالهم وبتجري بالعربيه لانها بتكون عاوزه تقتل ديمنتس بنفسها، فبتقدر فريوسا تقتل كتير من رجالته، فبيقسم ديمنتس رجالته ل3 مجموعات علشان يشتتها، وفعلا بتجري ورا مجموعه وبتقتلهم، ومش بيكون معاهم ديمنتس، بس في الاخر بتوصل له وبيكون لوحده وبيجري منها، وهي بتفضل وراه بالعربيه، فبيتعب من كتر الجري وبيستسلم، وبعدها بتخرج من العربيه وبتعرفه بنفسها، فبيحاول يطعنها في رجليها، بس هي بتضربه بسرعه على راسه لحد ما بتفقده الوعي وبتربطه، واول ما بيفوق بتفكره باللي عمله معاها من 15 سنه، وانه قتل امها قدام عينيها، بس هو انكر ده وقال انه مش فاكر اللي حصل، فبتتعصب وبترفع عليه السلاح، فبيقول لها انه كده هيموت ومش هيحس بحاجه، وان ده تعذيب ضعيف، وبيستهزأ بيها لانه كده هيموت، وهي اللي هتفضل عايشه بذكرياتها تتعذب بيها، بس هي كل اللي كانت عاوزاه انها تنتقم منه، فبتفضل تضرب فيه، وفي الاخر افتكرها وقال انها مبسوطه انها كبرت وبقت زيه، فبتقول له انها مش زيه في اي حاجه وقررت تقتله. وهنا بقى مش قادرين نحدد الطريقه اللي قتلته بيها، فبيقولوا انها قتلته بالنار، وفي بيقولوا بنفس طريقه جاك، وانها عذبته على شجره زي ما موت امها، فهنا هنسيبك لخيالك بقى، بس اللي اقرب الحقيقه انها سابته عايش في مدينه سيدتل، وزرعت شجره فوق جسمه وسابته عايش بالمنظر ده لحد ما مات. وبعد سنين اخدت مراتات جو وهربتهم لان محدش منهم كان عاوز يعيش معاه. وبس كده يكون فيلمنا خلص. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو اول مره تشوفنا. بيبدا الفيلم بمزاد على عربيه بوجاتي نادره مفيش منها غير 2 بس في العالم، وبيرسل مزاد على واحد اسمه جاك واللي خلص فيها على 41 مليون. وبيخرج جاك بالعربيه، وفي الطريق بيكون مستنيه اندرو وجريد، 2 حراميه بيسرقوا العربيات النادره والغاليه. وبيبدا اندرو يتعصب لان جاك لسه ما ظهرش، ويتخانق مع جريد لان هو صاحب فكره سرقه العربيه. وفجاه بتظهر عربيه نقل، وبيعرفوا انها جواها العربيه اللي عايزين يسرقوها، فبينط اندرو على العربيه النقل وكان هيقع، لكن جريد بيلحقه بعربيته، فبيسند اندرو على العربيه ويرجع تاني للعربيه النقل. فبيسوق جريد عربيته قدام العربيه النقل وبيهدي علشان السواق يفرمل، بس جاك بيطلع مسدس وبيهدد السواق عشان يخبطه، وفعلا السواق بيخبطه، وجاك بيطلع مسدسه ويفضل يضرب عليهم نار لحد ما المسدس يفضى. واول لما مسدس جاك فضى، جريد نط على العربيه النقل وقطع اسلاك الفرامل عن المقطوره، وفتح اندرو الصندوق وركب هو وجريد العربيه البوجاتي اللي لسه دافع فيها جاك 41 مليون دولار. فبيطلع جاك فوق المقطوره وبيضرب نار عليهم، فبيضرب كاوتش عربيه جريد والعربيه النقل بتتقلب وبيهرب جريد واندرو. وبعد كده بيروح اندرو وجريد يحتفلوا ان عمليه سرقه العربيه تمت بنجاح. وتاني يوم بيروحوا لواحد اسمه جيمي، وبيطلع جيمي ده اللي هو كان طالب منهم ان هم يجيبوا له العربيه، وبيقول لهم انا قلت لكم انا عايز العربيه، ما قلتلكوش يسرقوها. فبيرد عليه اندرو ويقول له احنا على باب الله هنجيب ثمنها منين. وجريد بيكمل كلام اندرو ويقول لجيمي هو انت ليك اكل ولا بحلقه؟ العربيه قدامك اهي، ادينا فلوسنا بقى ومشينا. فجيمي قال له انت عبيط يا ابني، الراجل انت سرقته منه العربيه ده راجل خطير ومش هيسيبنا. وبيشتبك اندرو وجريد مع رجاله جيمي وبياكلوا علقه موت لحد ما بيدخل عليهم جاك ويرفعهم كلهم بالبندقيه. فجيمي بيجيب ورا ويقول له والله يا كبير ما كنت اعرف انها عربيتك، يا عم العربيه اهي واللي سرقوها هم، وعيش وسيبني عيش. فجاك مرضيش يقتل اندرو وجريد، بس سانكس جاد خدهم لمورر رجل الاعمال اللي امر جاك اللي هو دراعه اليمين انه يسرق العربيه عشان يقتلهم هو. مورر قعد يحكي لهم قصه كفاحه من ايام ما كان نشال صغير لحد ما ربنا كرمه وبقى حرامي كبير ورجل اعمال قد الدنيا. مورر امر رجالته يفكوهم وقال لهم تعالوا معايا هفرجكم على انجازاتي قبل ما اقتلكم. وبياخدهم مورر على الجراج بتاعه، وهناك بيلاقوا كميه رهيبه من العربيات النادره. وبعد ما خلصوا فرجه قال لهم مورر يلا بقى ما عطلكوش، وعمر سلاحه عشان يقتلهم. فاندرو وجريد قالوا له انهم عندهم خطه لسرقه اغلى واندر عربيه في العالم. وبدا اندرو يحكي له قصه عن رجل غني جدا اسمه ماكس، وقد ايه انه كان طفل مدلل ومن عيله غنيه جدا. ويكبر ماكس ويدخل الجامعه وكان اصغر من كل دفعته ب3 سنين، وده كان بفضل معدل ذكائه. ويتخرج ماكس ويمسك كل اعمال العيله. ولما وصل ماكس لسن ال30 ابوه ساب له امبراطوريه وعربيه فيراري موديل سنه 1962، والعربيه دي اصلا ثمنها 50 مليون دولار، ومفيش منها غير قطعه واحده بس في العالم اللي هي عند ماكس، واللي بالصدفه بيطلع منافس مورر في كل الشغل الخاص بيه. وعلى الرغم من ان مورر كان بيكره ماكس جدا وعجبته فكره اندرو وجريد، الا انه كان عارف ان ماكس ذكي جدا وان استحاله اندرو وجريد يعرفوا يسرقوا منه العربيه. فطلب منه جريد انه يديلهم فرصه وهم هيثبتوا له انهم قدها. فقال لهم مورر ماشي
وادالهم مهله اسبوع وامر رجالته انهم يمشوهم. وبعد ما رجاله مورر بيسيبوهم بيتمشوا شويه في شوارع المدينه، وبيطلب جريد من اندرو ان هو ياجل جوازه شويه وانه المشوار قدامهم لسه طويل ويقدر يحققوا حاجات كتير. لكن اندرو بيفاجئ جريد وبيقول له انه بعد العمليه دي هو هيبطل شغل تماما. فبيتصدم جريد جدا لانه ما كانش يعرف ان اندرو عايز يبطل شغل. بعدين يرجعوا للبيت وهناك بيلاقوا ستيفاني خطيبه اندرو، كانت قلقانه عليهم لانها فضلت ترن على اندرو طول اليوم وما كانش بيرد. فاندرو بيحكي لها كل اللي حصل مع مورر ورجالته. فستيفاني بتقرر انها تشترك معاهم في العمليه دي، وانها تعرف واحده صاحبتها ممكن تساعدها في انها توفر لهم ناس يساعدوهم في العمليه. وبتاخدهم فعلا ستيفاني وتعرفهم على ديفن. وديفن كانت مسجله ومعروفه عند الشرطه بانها حراميه شاطره وايديها خفيفه. فوافق على طول اندرو يضمها للفريق، وبعد كده اتجمع الفريق كله وخدتهم ديفن لواحد شاطر جدا في صناعه المتفجرات اسمه ليون، وبيوافق اندرو يضمه للفريق. وبعدها بتاخدهم ديفن لأربعة كمان من صحابها وكانوا بيشتغلوا في العربيات، فاتفقوا كلهم على انهم هيكونوا فريق واحد. بعد كده بيروح اندرو وجريد البيت، بيلاقوا واحد هناك مستنيهم وبيقول لهم انه ابن عم مورر واسمه لوران، وانه مورر امره انه ينضم ليهم في العمليه دي ويتابع كل تحركاتهم، مشرف عليهم يعني. كمان لوران بيقول لهم انه يعرف حد من جوه عيله ماكس اسمه جون، وده اللي هيساعدهم في الوصول لماكس. وفعلا بياخدهم لوران وبيروحوا لجون، واللي بيكون مش طايق لوران. وبتحاول بعدها ستيفاني تقنع جون بان اندرو وجريد اشطر سواقين في العالم وانه هيستفاد منهم جدا لو شغلهم معاه. فبيقول لهم جون انه عايز يختبر قدراتهم في السواقه، ويعدي جريد بتفوق من الاختبار اللي حطوه له جون في انه يلف بالعربيه بسرعه كبيره من غير ما الازاز تقع. اما بالنسبه لاختبار اندرو كان انه يوقف الطياره باي طريقه، والا جون مش هيوافق انهم يشتغلوا معاه. فبيكلم اندرو جريد وبينطلقوا هما الاتنين ناحيه المطار، والشرطه بتفضل تطاردهم لحد ما بيتخلصوا من كل عربيات الشرطه اللي بتطاردهم، وبيعترضوا مسار طياره لحد ما ينجحوا يكسروا مروحيه الطياره، فبالتالي مستحيل تطير. وفعلا بينبهر جون من براعتهم في السواقه، بس بعد كده بيقول لهم ان الطياره دمروها دي بتاعت ماكس، ومهبط الطيارات ده كله بتاعه، وزمانه دلوقتي بيدور عليهم. فجون بيقول لهم هتيجوا معايا نروح لماكس بما يرضي الله، ولا يبعت هو رجالته ياخدوكم بما لا يرضي الله؟ فبيوافقوا يروحوا معاه. وبياخد جون اندرو وجريد وستيفاني ومعاهم لوران ابن عم مورر ويروحوا لماكس. وماكس اول ما بيشوفهم بيقول لهم انتوا عارفين الطياره اللي دمرتوها دي بكام؟ فجريد بيقول له انه لو وافق يشغلهم معاه هيكسبوه اكتر من ثمن الطياره بكتير. وبيفضل اندرو يقنعه بمهاراته هو وجريد في سواقه العربيات لحد ما بيوافق ماكس يشغلهم معاه. وهم ماشيين لوران بيقول لماكس ما تفرجنا يا عم على الجراج العربيات النادره بتاعتك. فماكس بيستغرب من كلام لوران جدا ويقول له انا عارف انك ابن عم مورر. فلوران بيقول له انه مش بيحب مورر لانه بيعامله كانه واحد من الخدم، وبيصدقوا ماكس وبياخدهم يتفرجوا على جراج العربيات النادره اللي عنده. وهناك بيلاقوا العربيه الفيراري اللي عايزين يسرقوها. وبعد كده يرجع اندرو وجريد على البيت وبيفضلوا يتكلموا عن الخطه اللي هيسرقوا بيها العربيه، وبيكونوا خايفين المره دي لان هيعتمدوا على ناس اول مره يشتغلوا معاهم. وفي نفس الوقت بتكون ستيفاني في السوق وبيظهر لها جاك وبيحاول يخطفها، وستيفاني تحاول تهرب منه لكن بيكون معاه رجاله كتير وبيقدروا فعلا يخطفوا ستيفاني. بعد كده بيعرف اندرو وجريد من ديفن ان مورر خطف ستيفاني، فبيتعصب جدا اندرو وبيروح لمورر وبيضرب جاك، وبياخدوا مورر عشان يشوف ستيفاني واللي كان مكتفها وحاططها في الجراج. وبيهدد مورر انه هيقتل ستيفاني وهيقتلهم كلهم لو ما جابوش العربيه ونفذوا الاتفاق. فمورر بيقول لهم انه لازم يقابل الفريق بتاعهم كله ويعرف خطتهم، وفعلا بيقابلهم كلهم واندرو بيشرح له الخطه. وفجاه يخش عليهم ماكس وبيقول لمورر انا عارف انك عايز تسرقني بس مش هتعرف. وبعدين يسيبه ويمشي، ويتعصب جدا مورر ويأمرهم انهم ينفذوا العمليه وان هو هيجي معاهم بنفسه وهو اللي هيسوق العربيه الفيراري بتاعت ماكس. وبعدها بيقعد اندرو وجريد مع لوران وبيدخل عليهم 2 ظباط، وكانوا شاكين انهم هما ال3 بيخططوا لحاجه، والظابط وعدهم انه مش هيقبض عليهم. فبيمثلوا خناقه عشان الظباط يفتكروهم مش طايقين بعض، وبيضرب اندرو لوران علقه موت لحد ما الظباط هما نفسهم فضوا الاشتباك. وبيروح لوران لستيفاني وبيكون متعصب جدا وعايز يضربها، لكن ستيفاني بتقدر تسرق منه مفتاح الأوضة اللي هي كانت محبوسة فيها. بعد كده بيروح مورر للمكان اللي اتفق يتقابل فيه مع أندرو عشان يسرقوا عربية ماكس، لكن بيظهر فجأة ال2 ظباط وبيقولوا انه سلم نفسه، لكن بيطلعوا مش ظباط شرطة، وبيؤمر مورر جاك انه يضربهم بالنار، وجاك بيعمل كده فعلا. وبعد كده بيفهم مورر ان أندرو وعصابته خدعوه عشان يسرقوا عربياته هو مش يسرقوا ماكس، وبيسوق بسرعة عشان يرجع على البيت. وفي نفس الوقت بيوصل أندرو وعصابته على بيت مورر عشان يسرقوا عربياته، وبيكونوا لسه هيفجروا مدخل البيت، لكن ستيفاني بتكون هربت وبتفتح لهم. بعد كده بتدخل العصابه على جراج عربيات بعد ما فجروا المدخل بتاعه، وكل واحد من العصابه سرق عربيه وهرب بيها. وبيركب رجاله مورر عربياتهم عشان يوقفوهم، لكنهم بيكونوا زارعين متفجرات في العربيات بتاعتهم وبتتفجر بيهم. وفي الطريق اندرو بيطلع خاتم وبيعرض على ستيفاني الجواز، وطبعا ستيفاني بتوافق.
وفي الوقت ده بيكون مورر ولوران بيطاردوهم، فبيحاول اندرو وجريد يهربوا منهم، وفضلت المطارده ما بينهم لفتره طويله لحد ما خبطت عربيه لوران في عربيه نقل ومات. وبعد كده بيبداوا في تنفيذ بقيه الخطه، وانهم هيعدوا من على جسر ويرموا عليه متفجرات عشان محدش يعرف يعدي من عليه، لكن المتفجرات انفجرت بسرعه قبل ما يعدوا من على الجسر. لكن اندرو ساق بسرعه جدا لحد ما قدر يوصل للناحيه التانيه بسلام. وفي نفس اللحظه بيوصل مورر وبيلاقي الجسر متكسر، لكن بيقرر انه يلحقهم من طريق تاني، وبيوصل اندرو وجريد وبقيه افراد العصابه بتاعتهم للمينا، ومورر كمان بيوصل معاهم في نفس الوقت. فبيقف اندرو وجريد ويقولوا لمورر انه لازم يتقبل انه خسر، لكن مورر بيسوق ناحيتهم عشان يقتلهم. وبيفضل اندرو وجريد واقفين ومورر بيقرب عليهم، بس قبل ما يوصل لهم بيخبطوا اتوبيس وبيقع في الميه، وبتنزل ديفين من الاتوبيس وبتكون هي اللي خبطت مورر عشان تنقذ اندرو وجريد وتقول لهم ان اللعبه خلصت وانهم بقوا في امان. وبعدين بتعترف لجريد انها بتحبه، وبيدخلوا كلهم بعد كده على المينا، وهناك بيلاقوا الاتنين ظباط واللي بيطلعوا شغالين مع اندرو وجريد. وبعد كده بيظهر ماكس واللي بيطلع كان اصلا متفق مع اندرو وجريد من البدايه، وانهم سرقوا العربيه البوجاتي عشان يعرفوا يوصلوا لمورر عشان يسرقوا عربياته النادره. وبعد كده بتظهر ديفين ومعاه عربيه ماكس الفراري، ويتضح انها سرقتها منه لما كانوا في المينا. فهنا جريد بيبص للعربيه ويقول لهم انهم كده مش محتاجين يسرقوا عربيات تاني، لكن ستيفاني بتقول لهم ان في عربيه نادره مفيش منها بس غير 9 في العالم، فبيوافقوا انهم يسرقوها وبيعتبروها دي هتبقى اخر عمليه في حياتهم. وبكده الفيلم يكون خلص. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو اول مره تشوفنا. بيبدا الفيلم مع بطل خارق اسمه ديدبول، وبيكون راكب تاكسي مع سواق هندي اسمه ديبندر، وبيشوف ديدبول صوره بنت جميله فبيساله عنها، وبيعرف انها صاحبته القديمه جيكا، وانه كان بيحبها بس ابن عمه كسر قلبه واتجوزها عشان هو غني ووسيم. فديدبول بينصحه انه لما يحب لازم يدافع عن حبه وما يغلطش غلطته، عشان هو زمان اتخلى عن حبيبته وبعدها ندم جدا. فبيسأله ديبندر هو ليه لابس البدلة الغريبة دي، فبيعرفه ان وشه مشوه وشكله مخيف، وانه رايح ينتقم من ايجاكس وعصابته اللي عملوا فيه كده. وبعد كده بيظهر ايجاكس وهو بيعمل صفقة مع لواء جيش، وكان بيبيع له اشخاص خارقين بينتجهم في المعمل عنده، وبيكون مجهزهم علشان يدخلوا في الحروب. وبعد ما بتتم الصفقة بياخد رجالته ويمشي، ووقتها ديدبول بيودع ديبندر وبيستنى العصابة على الكوبري. وأول ما بتقرب عصابة إيجاكس بينط على العربية من العربيات وبيقتل كل اللي فيها، وبيرميهم على باقي الرجالة اللي راكبين موتوسيكلات، فبيوقعهم وبيتسبب في حوادث كتير على الطريق. وبيكون بيحاول يقتل واحد منهم، وبتقرب منه عربية فيها رجالة مسلحين، فبيدوس بنزين علشان يحاول يهرب منهم، فبتتقلب العربية اللي فيها ديدبول وكتير من رجالة العصابة بيموتوا، والطريق كله بيتعطل. وبتتكلم الأخبار عن الحوادث اللي بتحصل دي. وكان ساعتها في بطل خارق اسمه كوليسيس كان بيتفرج على الأخبار وبيسمع المراسل وهو بيقول إن الكوارث اللي حصلت دي بسبب واحد لابس بدلة حمراء. وبيعرف ساعتها كوليسيس إنه ديدبول، فبيتعصب جدا وبيروح لواحدة اسمها نيجا سونيك وبيقول لها إنهم لازم يروحوا لديدبول ويوقفوه، وبيركبوا الطيارة وبيتحركوا لمكان ديدبول. وبنرجع لديدبول وبنشوف رجالة العصابة وهم بيجهزوا الأسلحة علشان يقتلوه، وبيحوطوا العربية اللي بيكون فيها. فبينط ديدبول في الهواء وبيستخدم المسدس اللي كان معاه، وكل رصاصة كانت بتطلع كانت بتقتل واحد من رجالة العصابة، لحد ما فجأة بيظهر واحد على موتوسيكل وبيضرب نار عليه. بس بيطلع ان ديدبول مش بيتأثر بضرب النار، وجسمه بيجدد الاماكن المصابة كلها. وبيحاول ديدبول يقتل الراجل ده بس هو بيهرب منه. وبعدها بيجري ديدبول بين العربيات وبيقرب من رجالة العصابة وبيكمل قتل فيهم، لحد ما بتيجي طلقة في قنبلة وبتتسبب في انفجار قوي. فبيحتفل ديدبول انه خلص عليهم كلهم، بس بيظهر واحد بيضرب ديدبول بالنار وبيفكر انه كده قتله، بس بعدها بيتصدم لما بيقوم ديدبول وبيقتله، وبيقتل 3 رجالة بطلقة واحدة. بس اللي ما كانش يعرفه ديدبول ان واحد من الرجالة دي كان خارق، فما كانش بيموت بسهولة، فبيطلع السيوف اللي معاه وبيضربوا بيهم، بس مش هنعرف حصل ايه دلوقتي. وبنرجع بالزمن علشان نعرف قصة ديدبول، وبيكون اسمه الحقيقي ويد ويلسون، وكان بيشتغل زمان كمرتزقة، وبيروح لبيت واحد اسمه جيرمي وبيهدده بانه يبعد عن بنت معينة والا هيقتله. فبيخاف منه جيرمي وبيوافق. وبعدين بيروح لبنت اسمها ميجن، وبنفهم انها هي اللي طلبت منه انه يهدد جيرمي، فبيطمنها انه مش هيضايقها تاني، فبتشكره وبتقوله انه بطلها الخارق. بس ويد وقتها مش بيحب الابطال الخارقين ولا بيحب يتقارن بيهم، وده لانه كان شايف نفسه شخص سيء وبيضرب الناس مقابل الفلوس. وبعد ما بيخلص بيروح بار شغال فيه صاحبه ويزل، وبيتعرف ويد على واحدة هناك اسمها فينيسا وبيعجب بيها جدا، وهي كمان بتعجب بيه.
وبيتفقوا يخرجوا سوا ويستمتعوا بوقتهم ويلعبوا. ولما بيحسوا انهم مرتاحين لبعض بيقرروا ما يتفرقوش عن بعض ابدا. وبعد شوية بيعرض عليها الجواز وهي بتوافق وبيتصوروا احتفالا بالذكرى دي. بس بعدها بدقايق ويد بيغمى عليه وفينيسا بتاخده للمستشفى، وبعدها بيكتشفوا انه عنده سرطان في الرئة والكبد. فبتتصدم فينيسا جدا وبتسأل الدكتورة لو في اي علاج لحالته، لكن في نفس الوقت كان ويد شايف قلق فينيسا عليه وكان متضايق انه هيموت وهيسيبها. وبنرجع للوقت الحالي وبيقدر ديدبول يقتل الشخص الخارق بالسيوف. فبيظهر شخص تاني على موتوسيكل فبيوقعوا ديدبول من عليه وبيضربه وبيشيل الخوذة علشان يتأكد انه ايجاكس. وبعدها بيطعنوا بالسيف وبيسيبوا بين الحياة والموت. فبيطلب منه ايجاكس يعرف هويته وما بيكونش عارف انه ويد ويلسون. فبيرفع ديدبول القناع وبيعرفه بنفسه، وقبل ما بيقتله بيوصل كوليسيس وبيرمي ديدبول بعيد. وبنرجع تاني للماضي وويد بيكون بيفكر هيعمل ايه بعد ما جاله السرطان، وانه قرر يدخل المستشفى ويتعالج برغم انه كان عارف انه مفيش امل وكده كده هيموت. فبيروح البار الاول قبل ما يروح المستشفى علشان يودع صاحبه ويزل. فبيديله ويزل كارت وبيقول له الشخص اللي قاعد هناك ده مستنيك. فبيروح له ويد وبيعرفوا الشخص ده انه العميل سميث وانه شغال في منظمة ممكن تشفيه من السرطان اللي عنده، وكمان هيبقى عنده قدرات خارقة اي حد يتمناها. وبيكون ساعتها ويد شاكك انه بيكذب عليه فبيقول له اي كلام وبيمشي ويسيبه. بس فضل بعدها يفكر في كلام العميل سميث وفعلا بيقرر انه يروح للمنظمة علشان يجرب حظه، وكمان هي الفرصة الوحيدة اللي عنده. وبنرجع للوقت الحالي لما كوليسيس رمى ديدبول بعيد وأنقذ إيجاكس وطلب من ديدبول ينضم للفريق إكس مان وإنه يستخدم قوته الخارقة في الخير مش في الشر. فبيرفض ديدبول وبيقول له إن فريق الإكس مان ده للأبطال الخارقين اللي بيساعدوا الناس، بس أنا شخص سيء جدا، وبيطلب منه يبعد عن طريقه علشان هيقتل إيجاكس. واللي بيكتشف ساعتها انه هرب وهم بيتكلموا. فبيتعصب ديدبول جدا وبيضرب كوليسيس، بس الضربة مش بتأثر فيه وبتتكسر ايدين الاتنين لان جسمه كان من معدن. وكوليسيس بيضرب ديدبول وبيقبض عليه علشان يوديه القصر للبروفيسور اكس قائد فريق الاكس مان. فبيقرر ديدبول يقطع ايده علشان يهرب منه وبينط من على الكوبري وبيقع في عربية زبالة، وما كانش همه ايده اللي اتقطعت لان قوته الخارقه هتجدد له اعضائه المصابه. وبيفتكر اليوم اللي عمل فيه العمليه اللي عطته القوه الخارقه دي لما وافق يشارك في التجربه اللي قال له عليها العميل سميث. وويد كان عنده امل يعيش حياه طويله مع فينيسا، ولما بيدخل المعمل وبيشوف الناس اللي اتعمل عليهم التجارب بيندم انه جال حد هنا وبيكون عاوز يمشي، بس بيكون فات الاوان لانهم بيربطوه على نقاله. وبعدها بيقابل العالم ايجاكس، وايجاكس بيكون صريح معاه وبيقول له ان التجربة دي ممكن تسبب لك ألم فظيع، بس لو نجحت هتبقى شخص خارق. وبعدها بيعرفوا على المساعدة أنجلي وبيبدأوا في التجربة. فبيحقنوا بمصل بيغير الحمض النووي، بس علشان التجربة تنجح بالكامل لازم يتعرض لضغط وتعذيب شديد جدا. وفعلا بياخدوه وبتبدأ عملية التعذيب القاسية دي عشان يخلوه يبقى عدواني وعديم المشاعر. وبيفضل يعاني من انواع التعذيب اللي بتستمر الاسابيع لحد ما يحصل على قوته الخارقه. وبرغم ان ويد كان عايش في الجحيم ده لمده اسابيع الا انه كان بيحب يهزر كعادته مع المرضى اللي هناك، وكان معاه واحد اسمه ديفيد كان بيتعمل عليه التجربه دي لكن ضد ارادته. وايجاكس بيقرر يستخدم طريقه تانية علشان تظهر قوه ويد الخارقه، فبيحطه في كبسوله بتسحب الاكسجين لحد ما تحسسه انه بيتخنق تماما، وبعدها بيرجع له الاكسجين. وهيفضل يكرر الطريقه دي كذا مره. فويد بيحس ان دي اصعب طريقه تعذيب وما بيكونش عايز يكون بطل خارق. فبيقول له ايجاكس انت فاهم غلط، احنا هنا مش بنجهز ابطال، بالعكس احنا بنجهز جنود خارقين علشان يتباعوا بفلوس كتير. فبيفهم ساعتها ويد ان ايجاكس شخص مجنون وبيفضل جوه الكبسوله وبيحس ان روحه بتتسحب منه وانه بيموت. وبعدها الاكسجين بيرجع لحد ما بتبدأ تظهر قوته الخارقة، بس الطفرة الجينية اللي حصلت خلت وشه وجسمه كله مشوه، بس السرطان اللي عنده بيختفي تماما. وايجاكس بيقول له ان هو الوحيد اللي يقدر يرجع له شكله تاني، بس مش هيعمل كده عشان يفضل مشوه وما يقدرش يواجه الحياة وما يبقاش قدامه غير انه يكون جندي خارق. وبتيجي بعدها انجلي عشان تفكه، بس هو بيضربها في وشها وبيخطف منها عود كبريت بيخبيه في بقه من غير ما حد ياخد باله. فبيعاقبه ايجاكس وبيسيبه في كبسولة الاكسجين. فبيولع ويد في عود الكبريت وبيقربه من الجهاز اللي بيطلع اكسجين. فبيحصل انفجار كبير جدا والمعمل بيتدمر، وايجاكس بيجي يشوف ايه اللي حصل وبيكتشف ان ويد قدر يتحرر، وويد بيهجم عليه وبيضربه، بس ايجاكس كان خارق
فما بيحسش، وبيقول له انه مش من مصلحته انه يقتله علشان هو الوحيد اللي يقدر يشفيه من التشوه اللي حصل له. وبيسيطر ايجاكس على المعركة وبيضربه، وويد ما كانش عارف يقف قصاده لانه كان تعبان من التعذيب. وايجاكس بيمسك سيخ حديد وبيطعنه بيه وبيسيبه يتألم وبيهرب من المعمل. وقبل ما ويد يفقد الوعي بيشوف ديفيد وهو مربوط والنار بتولع في المكان. وبعد كام ساعة بيفوق ويد وبيكتشف ان قوته الجديدة بتخليه يتعالج من اي اصابات، بس هو كل اللي كان شاغله فينيسا، فبيمشي وراها وكان عاوز يعرفها كل اللي حصل معاه. بس بيلاحظ ان كل الناس بتكون خايفة منه، فبيقلق ان فينيسا تشوفه بالشكل ده وترفضه بعد ما بقى مشوه. فبيقرر انه مش هيقابلها وهيروح لإيجاكس عشان يرجع له شكله. وبعدها بيروح لويزل صاحبه وبيعرفه باللي حصل كله، وانه هيطارد عصابة إيجاكس لحد ما يوصل لإيجاكس نفسه. فبيقترح عليه يلبس زي ويغطي وشه علشان الناس ما تخافش منه، وكمان عشان إيجاكس ما يعرفش انه عايش. فبيعجب ويد بالفكرة وبيقرر يسمي نفسه ديدبول، وبيبدأ يصنع زي خاص بيه. وأول زي عمله كان لونه أبيض وبيكون مغطي جسمه بالكامل، وبيبدأ يطارد العصابة عشان يوصل لإيجاكس، وبيقتل 2 من العصابة وبيكونوا عرفوه على اللي أعلى منهم. بس بيكون عنده مشكلة في الزي ده، إنه بعد أي مهمة بيكون دم الأشخاص اللي بيقتلهم مغطي الزي، فبيقرر يغير لونه للأحمر. وبعدها بيوصل للشخص اللي بعده وبيقرب أكتر من إيجاكس، وبيطور من بدلته بعد كل مهمة وضاف لها سيوف، وبيستغل مهارته في إنه كان عميل مرتزقة سابق وبيحاول يوصل لإيجاكس. والمشكلة إن إيجاكس كان مختفي تماما ومش قادر يوصل له، بس بيفضل يقتل في رجالته ومحدش بيبقى عارف يوقفه. وبعد كذا شهر بيقدر يوصل للعميل سميث، وشافه وهو بيقنع ضحية تانية انه يروح منظمة إيجاكس. فبيطارده ديدبول وبيقدر يمسكه وبيضربه لحد ما بيضطر سميث انه يتكلم ويقول له على كل المعلومات اللي توصله لإيجاكس. فبيركب ديدبول تاكسي وبيقابل السواق ديبندر، وده اللي شفناه في اول الفيلم. وديدبول حاليا بيكون محبط لان خطته ما نجحتش زي ما كان مخطط وما قدرش يتخلص من إيجاكس، فبيقرر يرجع البيت. وبنعرف انه من وقت ما هرب من المعمل وهو عايش مع ست عامية اسمها آيل. وإيجاكس بيرجع للمخبأ بتاعه وبيحكي لأنجلي اللي حصل معاه وبتعالج له الجروح اللي عنده. وإيجاكس بيقول لها انه لازم يخلص من ويد لانه اكيد هيطارده تاني، فبيفكر في خطة عشان يخلص منه. وبنرجع لويد وهو بيتكلم مع آيل وبيشكرها انها واقفة معاه وبتدعمه الفترة الأخيرة، فبتنصحه انه يقابل فينيسا ويواجهها بشكله الجديد، وان طالما هي بتحبه مش هيفرق معاها شكله. فبيفكر ويد انها بتقول كده لانها ما شافتش وشه، وانها لو شافته اكيد هتغير رأيها. وبعدها بيروح إيجاكس وأنجلي للبار اللي بيقعد فيه ويد لان العميل سميث شافه اول مرة فيه. وإيجاكس بيسأل ويزل عن ويد، فبيكذب عليه وبيقول له انه ما يعرفش حد بالاسم ده. بس انجلي بتشوف صورة ويد وفينيسا عند ويزل، فبتفهم انه كذاب وبتمسكه من رقبته. وفي الوقت ده كل الزباين بيرفعوا اسلحتهم على انجلي وايجاكس، فبيطلب منها ايجاكس انها تسيبه. واول ما بيمشوا بيتصل ويزل على ويد وبيحذروا ان ايجاكس ممكن يخطف فينيسا. فبيتحرك ويد بسرعة على المكان اللي هي شغالة فيه وبيكون خايف عليها وبيقدر يوصل لها في الاول، فبيقرب منها عشان يعرفها انه عايش، بس بيتراجع على اخر لحظة وبيدخل الحمام يغسل وشه ويشجع نفسه انه يواجهها. بس فجأة واحد من الموظفين بيقول لفينيسا ان في شخص عاوزها عنده معلومات عن ويد، فبتخرج على طول، وده بيكون فخ من إيجاكس. فبتقبض أنجلي عليها. وبعدها ويد كان رايح يتكلم معاها بس مش بيلاقيها موجودة، ولما بيسأل ويزل فبيقول له انه شافها خرجت من المكان. فبيخرج بره وبيلاقي المحفظة بتاعت فينيسا واقعة على الارض، فبيفهم ان إيجاكس خطفها. فبيرجع ويد البيت وهو في قمة غضبه وبيكسر البيت ومعاه ويزل. وبتجيله رسالة من إيجاكس من تليفون فينيسا انه يقابله في ساحة خردة معينة. فبيجمع ويد كل الأسلحة اللي عنده في البيت في شنطة لانه بيبقى عارف ان مواجهة إيجاكس مش هتبقى سهلة. وقبل ما يمشي بيودع أويل وبيشكرها انها خلته يعيش معاها. وبعدها ديدبول كان محتاج مساعدة، فبيروح قصر فريق الإكس مين لكولوسيس ونيجا سونيك علشان ينقذوا فينيسا، وقال لهم ان هم السبب في ان إيجاكس هرب منه، فلازم يساعدوه ويقفوا جنبه وانهم يروحوا معاه. فبيوافقوا انهم يساعدوه. وللمرة التانية بيجيله ديبندر سواق التاكسي عشان يوصلهم لساحة الخردة. وفي الطريق ديدبول بيسأل ديبندر عمل ايه مع حبيبته القديمة، فبيقول له انه حاول يرجعها بس هي رفضت علشان ابن عمي احسن مني، فقررت اخطفه وحطيته في شنطة العربية. وساعتها ديدبول كان فخور بيه جدا، بس كان قلقان من كولوسيس لا يضربه علشان اكيد هيكون معترض انه يشجع حد على الخطف. فبيمثل ديدبول وبيقول لديبندر اللي انت عملته ده غلط ولازم تحرره،
وبعدها بيوصلوا لساحة الخردة، بس بيكتشف ديدبول انه نسى شنطة الاسلحة في التاكسي مع ديبندر، فبيتصل عليه، لكن ديبندر بيكون ساعتها عمل حادثة ومش هيقدر يرجع له الشنطة، فبيضطر يقاتل بالسيوف اللي معاه بس. وبيظهر ساعتها عدد كبير من الجنود المسلحة، وبيظهر إيجاكس وأنجلي من الدور اللي فوق، فبتنزل أنجلي عشان تقاتلهم وتعطلهم، فبيتقدم كوليسيس ناحيتها وكله ثقة، بس أنجلي بتضربه ضربة بتطيره فيها، فبتتدخل نيجاسونيك علشان تضربها، فبيضربوا الجنود النار عليهم وبيحدفهم كوليسيس بكاوتش عربية، وبيتقاتل هو وأنجلي، ونيجاسونيك وديدبول بيكونوا مستخبيين علشان يتفادوا ضرب النار، فبيطلع ديدبول علم ابيض وبيقول لهم انا مستسلم، فبيوقفوا الجنود ضرب النار، فبيقول لهم ان ايجاكس ده شخص سيء وبيستغلهم وهو هينقذهم منه وانهم يوقفوا ضرب نار، بس خطته للاسف بتفشل، فبيضطر يواجههم بسيفه، فبيقسم جسمهم نصين وبيطير رقبتهم، وكل ده وانجلي وكوليسيس بيقاتلوا بعض وكانوا في نفس القوه، ونيجاسونيك كانت بتساعد ديدبول يوصل للدور الثاني، وهناك ايجاكس كان حابس فينيسا في كبسوله زي اللي حبس ويت فيها، فنيجاسونيك بتدي دفعه لديدبول بقوتها وبتوصله للدور الثاني، فبيواجه ديدبول ايجاكس وبيوعد فينيسا انه هينقذها، فبتعرف ان الشخص المقنع ده هو ويد ويلسون، وبيبدأ إيجاكس يسحب الأكسجين من فينيسا وبيبدأ يقاتل ديدبول، وديدبول بيحدف سيفه على كبسولة فينيسا علشان يحاول ينقذها، فبيرجع لها الأكسجين وبتقدر تتنفس، وبيكون بيقاتل إيجاكس بسيف واحد، فإيجاكس بيكون متفوق عليه وبيقدر يكسر له السيف التاني، فما بيعرفش يقاتل غير بإيده بس. وعلى الناحية التانية أنجلي كانت ماسكة كوليسيس وبتخنقه بسيخ حديد، وفينيسا بتخرج من الكبسولة، وإيجاكس بيكون مسيطر على المعركة وبيرمي ديدبول بعيد وبيطعنه بخنجر في دماغه وبيفضل يضرب فيه، بس بتيجي فينيسا من وراه وبتطعنه بسيف ديدبول، ولان ديدبول كان واخد خنجر في دماغه ما كانش قادر يتحرك ولا يفكر، لدرجة انه كان شايف شخصيات كرتونية بتتحرك جنب فينيسا، وايجاكس بيقوم وبيهاجم فينيسا وبيرميها بعيد، وديدبول بيخرج الخنجر اللي في دماغه، وايجاسونيك بتستخدم كل قوتها علشان تنقذ كوليسيس، وبسببها بيحصل انفجار ضخم والمكان بيتدمر، ووقتها ديدبول كان اتعافى من الاصابات اللي عنده وبيهاجم ايجاكس وبيحاول ينقذ فينيسا في نفس الوقت من الحاويات اللي ممكن تقع عليها، فبيدخلها جوه الكبسولة عشان تبقى في امان، وايجاكس بيقع من فوق وكوليسيس بياخد جثة أنجلي ونيجاسونيك وبيهرب، وبعدها كل المكان بيتدمر وفينيسا بتكون في أمان بسبب الكبسولة، وبتيجي نيجاسونيك بعد كده تخرجها، وإيجاكس وديدبول بيكملوا عركتهم سوا، وبيقدر ديدبول يكسر له دراعاته وبيهدده إنه هيقتله لو معالجهوش، فبيقول له إيجاكس إنه مفيش علاج لحالته وهيفضل مشوه كده طول حياته، فبيتعصب ديدبول وبيقرر يقتله، بس بيمنعه كوليسيس وبيقول له خليك بطل خارق بجد ورحيم وما تقتلهوش، بس ما بيهتمش بكلامه وبيقتله. وبتيجي فينيسا وبتضرب ويت علشان سابها وبعد عنها لفترة طويلة، فبيطلب منها تسامحه وانه كان خايف يقابلها ووشه مشوه، فبتشيل فينيسا القناع وبيكون ويد مخبي وشه بقناع وولفرين، فبتشيله وبتتفاجئ بشكله وبتقوله انها اكيد هتتعود على شكله الجديد، وبعدها بيطلب ويد من كوليسيس ونيجاسونيك يرجعوا القصر، فبيقول لكوليسيس انه اكيد هيجي يوم وينضم معاهم لفريق الاكس مان. وبكده يكون الجزء الاول للفيلم خلص، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل له لايك وشير وتشترك في القناة لو مش مشترك. بيبدأ الفيلم سنة 1950 في البرازيل مع طفل صغير اسمه ديكو، كان شغال في تلميع الجزم، واللي اول ما اصحابه نادوه عشان يلعب معاهم كورة جرى وساب شغله، وعلشان هما كانوا من حي فقير وما كانش معاهم يجيبوا كورة، فكانوا بيلموا الشرابات من على حبال الغسيل عشان يعملوها كورة شراب، وبعدها بيبدأوا يلعبوا بيها بين أسطح البيوت، وبتبان ساعتها مهاراتهم الكروية ولعبهم بأسلوب جينجا، والأسلوب ده كان أسلوب دفاع عن النفس ملهوش دعوة بالكورة. وبعدها بنشوف ناس متجمعين في قهوة ومن ضمنهم أبو ديكو اللي اسمه دون دينو، واللي كانوا بيسمعوا ماتش في الراديو، وكان الماتش ده نهائي كأس العالم لسنة 1950 بين البرازيل والأوروجواي، والأطفال ساعتها كانوا واقفين على سطح القهوة بيسمعوا معاهم الماتش، بس للأسف البرازيل خسرت النهائي، فبيزعلوا كلهم ودون دينو بيقعد يعيط، واللي بيشوفوا ديكو وبيوعده إنه في يوم هيجيب كأس العالم للبرازيل، فبيبتسم أبوه بيقول له يسمع كلام مامته ويركز في دراسته. وتاني يوم سيليستي أم ديكو بتروح شغلها وبتاخده معاها، وبتكون شغالة في بيت كبير وبتنظف أرضيته، وهي بتحكي لديكو إنها حبت أبوه جدا
لما شافته بيلعب كوره، وبتمشي عشان تنظف اوضه تانية وبتطلب منه يكمل هو. وساعتها بيخش عليه خوسيه ابن صاحب البيت ومعاه اصحابه، وبيتكلموا عن بطوله كوره هيعملها فلاديمير علشان يكتشف المواهب الصغيره ويوديهم يلعبوا في نادي سانتوس البرازيلي. وديكو كان مركز في كلامهم جدا، فخوسيه واصحابه بيقولوا له انه اكيد هيكتشفهم لان كل واحد فيهم طريقه لعبه شبه لاعب معين. فبيتدخل ديكو في الكلام وبيقول ان طريقه لعبه شبه بيليه جدا، فبيتريقوا عليه وبيشوطوا الكوره على جردل الميه اللي بيقع على ديكو. فبتدخل سيليستي في ساعتها وبتتاسف لخوسيه وبتاخد ديكو عشان يمشوا. فهم ماشيين بياخد اعلان البطوله بتاع فلاديمير، وبعدها بيكون فريق خماسي مع اصحابه وبيدخل البطوله، وخوسيه واصحابه بيكونوا هم كمان مشتركين في البطوله. وبيلعب ديكو واصحابه اول ماتش في البطوله وبيكسبوا 1-0، واللي بيكون ديكو هو اللي جاب الجون، وبتكون اول مره يلعبوا بكره حقيقيه مش كره شراب، لحد ما بيوصلوا للنهائي. وبيلعبوا وقتها فريق خوسيه اللي بيتريق على فريق ديكو هو واصحابه علشان كانوا بيلعبوا من غير جزم، فسموهم فريق الحافين. فبيقول لهم ديكو انهم لازم يجيبوا جزم علشان لما يلعبوا الماتش ما يكونوش حافين، واللي ساعتها بيكونوا مش عارفين هيجيبوهم منين. فبتيجي الواحد من صحابه فكره انهم يسرقوا شويه فول سوداني ويبيعوهم، وقدروا فعلا يسرقوا العمال ويهربوا منهم، وباعوا الفول السوداني في المنطقه عندهم. بس بيشوفهم خوسيه واصحابه وبيستهزأ بيهم، وبينادي على ديكو باسم بيليه وبيطلب منه يلمع له جزمته. فبيتنرفز ديكو جدا وبيضربه بالقلم، وبتقوم خناقه ما بينهم. وبعدها بيكذب ديكو على مامته وبيقول لها ان الميس في المدرسه هي اللي ضربته لانه مش بيكون معرفها انه مشارك في البطوله. بس دوندينو بيطلع عارف وبيداري عليه ومش بيعرف مامته، وبيشجع ابنه وبيقول له انه نفسه فعلا يشوفه لاعب حقيقي. وبيجي الماتش النهائي بين فريق ديكو وخوسيه، وصاحب ديكو جاب لهم الجزم اللي هيلعبوا بيها واللي بتكون اكبر من مقاسهم. ففريق خوسيه بيحط 3 اجوان في اول الماتش، وفلاديمير اللي هيختار المواهب بيكون موجود. وديكو وفريقه ما كانوش عارفين يلعبوا خالص بسبب الجزم الواسعه، بس دوندينو كان واثق من ابنه ومهاراته، وخوسيه كان مكمل جون ورا التاني. فقرر ديكو يقلع الجزمه ويلعب حافي، وهنا بدأت تظهر مهاراته. فبيتفاجئ كل الموجودين من حرفنته، فبيقرر باقي فريقه يقلعوا هم كمان الجزم، وبيحسنوا نتيجة الماتش ل6-5 بس لصالح فريق خوسيه. وللأسف الحكم بيصفر قبل ما كانوا خلاص هيتعادلوا. فبيتضايق ديكو جدا وبيقول انه كان لازم يكسب، بس فجأة الجماهير بتحييه وبيندهوه باسم بيليه، وساعتها ما بيكونش متضايق من الاسم، لكن خوسيه بيكون متضايق جدا عشان محدش عبره مع انه كسب. وفلاديمير بيدي الكارت بتاعه لابو ديكو لانه كان معجب بلعبه جدا. وفجأة بيظهروا العمال اللي الأطفال سرقوا منهم الفول السوداني وبيجروا وراهم، فبيستخبى ديكو وزميله في حفرة، وبيكون في مطر غزير ساعتها، فبتقع الحفرة عليهم وبيقدر يخرج بيليه، وبيحاول يخرج صاحبه وبيصرخ عشان يلاقي أي حد يساعده، وبيقدر فعلا يخرج صاحبه، بس للأسف بعد ما بيكون مات. فبيحزن عليه جدا وبيحكي لمامته على اللي حصل، وهو بيعيط وحاسس بالذنب. وبيقرر ساعتها انه هيعتزل لعب الكوره علشان صاحبه اللي مات، وانه هيلتزم بدراسته وهيشتغل مع ابوه. وفعلا بيروح معاه وبيشتغلوا في تنظيف المستشفى. وهو راجع بيشوف صحابه وهم بيلعبوا كوره، بس هو بيكون مركز في دراسته وشغله. لكن ابوه كان بيحكي له انه هو صغير كان بيلعب بالمانجا عشان يقدر يبقى عنده توازن في الكوره اكتر، وكان بيشجعه يرجع يلعب تاني. فبيسمع بيليه كلام ابوه وبيتدرب زيه، ومستواه بدأ يتطور جدا، وبيقعد يتدرب مع ابوه بعد الشغل. وفي يوم سيليستي مامته بتشوف فرحته وهو بيلعب، فبتطلع كارت فلاديمير اللي بيكونوا شايلينه وبتتصل بيه وتجيبه علشان يشوف ان بيليه لسه موهوب. ولما بيرجع بيليه البيت بيكون متفاجئ لما بيشوف فلاديمير واللي بيطلب منه يجي اختبارات نادي سانتوس. فبيعرف بعد كده ان امه هي اللي جابته، وبيكون فرحان وبيودع عيلته علشان يبدأ مسيرته الاحترافية. وبعدها فعلا بيتقبل بيليه في فريق الشباب في نادي سانتوس، بس مش بيكون عارف يلعب لان هو متعود على لعب الشوارع، والمدرب بيعتبره لعب تقليدي وكان عاوز يدربه بطريقه احترافيه. فبيحبط بيليه جدا لانه ما كانش متاقلم مع الفريق ولا مع طريقه المدرب. فبيقرر يرجع لبلده ويتخلى عن حلمه. بس بيلحقوا فلاديمير بعدها على محطه القطر وبيساله عن السبب اللي هيخليه يمشي، فبيحكي له بيليه. فبيبدا فلاديمير يحكي له ان وقت احتلال البرتغال للبرازيل كانوا بيخلوا البرازيليين عبيد عندهم، فكانوا بيهربوا منهم في الغابه، واخترعوا اسلوب للدفاع عن النفس اسمه جينجا، واللي مع الوقت دخل في لعب كرة القدم وبقى اسلوب خاص بالبرازيليين. بس المدربين قرروا يبعدوا عن طريقة لعب الجينكا بعد ما البرازيل خسرت كاس العالم مع الاوروجواي لانها كانت السبب في خسارتهم. فبيفهم بيليه ان طريقة لعبه اسمها الجينكا، وبعدها بيقول له فلاديمير انه مؤمن بيه وان طريقة لعب الجينكا عنده قوية جدا، وقال له انه لازم يؤمن بموهبته وبطريقة لعبه، وانه لو مش هيقدر يعمل كده يبقى يركب القطر احسن ويرجع لعيلته. وبيمشي ويسيبه وهو متأثر بكلامه جدا. فبيرجع بيليه عن قراره، بس بيفضل محتار يلعب بطريقة الجينكا ولا يلعب بطريقة المدرب. وبعدها بيكون بيليه بيلعب وبيخبط في لاعب وبيقع على الارض،
فبيفتكر ابوه وهو بيدربه وبيشجعه، فبيقوم من تاني وبيآمن بنفسه وبموهبته وانه هيقدر يكسب. فبيوازن في طريقة لعبه بين الجينكا وبين اللعب الأوروبي وبيقدر يجيب بعدها جون. فبينادي المدرب عليه وبيفتكر بيليه انه هيزعق له، بس المدرب بيكون فخور جدا بأدائه وبيشجعه يستمر في الطريقة دي. فبيليه بيكون فرحان جدا بكلام المدرب وثقته بتزيد، وبيسجل 4 أجوان في ماتش واحد. وكان بيقدر يثبت في كل ماتش انه لعيب استثنائي. وكان ابوه بيسمع الماتشات في الراديو وهو طاير من الفرحه ومش مصدق ان بيليه بيعمل كل ده. وبعديها بيليه كان بيقعد يتمرن لوحده بعد الماتشات وبقى هداف الفريق وهو لسه عنده 16 سنه. وبينزل بيليه اجازه وبيجيب لعيلته هدايا، فبيجيب لابوه راديو علشان يقدر يسمع عليه الماتشات. وتاني يوم بيسمع بيليه مع دوندينو قائمه اللعيبه اللي رايحه تلعب مع منتخب البرازيل في كاس العالم سنه 1958. وبيليه ساعتها بيكون عارف انه مستحيل ياخدوه لانه لسه 16 سنه. فبيقول المذيع الاسماء وبيوصل لاخر اسم، وبيقول انه اصغر لاعب عنده 19 سنه واسمه مازولا. فبيتضايق بيليه انه مش هيشارك، بس بيتصدم لما المذيع بيقول ان في خطأ حصل وان اصغر لاعب في المنتخب تم اختياره وهو ديكو، واللي لقبه بيليه صاحب ال 16 سنه. فبيتصدم بيليه وبيكون مش مصدق نفسه، وبيسافر بعدها عشان يحضر المؤتمر الصحفي وبيقابل مازولا واللي بيطلع خوسيه اللي كان بيتريق عليه وهو صغير. وفي المؤتمر كان بيسأل الصحفي اللعيبه هيلعبوا باسلوب الجينكا ولا الاسلوب التاني، فبيرد عليه بيليه انه اكيد هنلعب بالجينكا. فبيسحب مدرب المنتخب المايك من بيليه وبيقول اكيد مش هنلعب بالجينكا لانها طريقه لعب الشوارع وانهم هيلعبوا بالطريقه الاوروبيه. وبعدها بيقعد معاه المدرب وبيقول له ان لعب الجينكا نفع معاه في نادي سانتوس بس مش هينفع معاه ضد المنتخبات الاوروبيه. فبيحاول بيليه يتكلم بس بيرفض المدرب وبيقول له ان طريقه الجينكا مش هيتلعب بيها نهائي. وبعدها بتنزل اللعيبه للتدريبات وبيكون المدرب لسه ما حطش التشكيله الاساسيه وبيكون بيعمل لهم اختبارات، بس للاسف بيليه بيكون لعبه سيء جدا لانه مشتت ومش عارف يلعب بطريقه المدرب لانه مش متعود عليها، وده بيهز ثقته في نفسه جدا. فبيقرر يلعب بطريقته المعتاده، بس وهو بيتدرب وقع واتصف في رجله وحس وقتها انه مستقبله بيضيع. فاتصل بابوه وامه وتاسف لهم وقال لهم انه شكله مش هيعرف يلعب ولا ماتش في الكاس بسبب الاصابه اللي في رجله. بس امه بتشجعه وبتقول له انه يفضل ورا حلمه وان احنا معاك وبنحبك مهما حصل. ولما بيبدأ كأس العالم سنة 1958 بتفوز السويد على المكسيك في المباراة الافتتاحية، والبرازيل بتكسب النمسا في أول ماتش ليها 3-0. بس في تاني ماتش للبرازيل مع انجلترا بيتصاب 3 لعيبة من البرازيل ومازولا كان واحد منهم وما كانش في حد يعوض مكانهم. فبيضطر المدرب يعتمد على بيليه رغم انه لسه ما خفش من الإصابة بشكل نهائي. فلعب ماتش ضد الاتحاد السوفيتي، ووقتها بيليه كان مشتت جدا علشان ده كان أول ماتش هيلعبه مع المنتخب وخايف الإصابة تأثر عليه. ودوندينو كان بيتفرج على الماتش في القهوة وكان بيليه بيلعب وحش جدا، بس لحسن الحظ ان البرازيل كسبت ساعتها 2-0. بس الماتش اللي بعده كان صعب لانه كان مع المنتخب الفرنسي وده كان في نص النهائي، وبيليه بيكون خايف جدا. وبيخلص الشوط الاول وفرنسا كسبانه 1-0. وفي الاستراحه خوسيه بيقول لبيليه ان هو اللي يقدر يكسبه من الماتش لو امن بنفسه وبقدراته، وان الجينكا هي اللي هتكسبه من الماتش. فبيتحمس بيليه لكلامه جدا وبينزل الماتش ويلعب بطريقته، وده بالرغم انها ممكن تجيب له اصابه تانية، بس بيقدر يجيب التعادل للبرازيل. وبعدها بتزيد ثقته في نفسه جدا وبيقدر يجيب الجون التاني والتالت، وبتفوز البرازيل 3-1 وسط فرحه الجماهير والناس اللي في القهوه ومن ضمنهم كان ابوه. وبكده بتصعد البرازيل للنهائي عشان تواجه المنتخب السويدي، وده كان اقوى واصعب منتخب في البطوله ساعتها. وبعدها بيكلمه دوندينو وبيشجعه وبيقول له انه شاف ماتشه الاخير وانه عاوزه يكمل بنفس الثقه والمهاره دي، وانه يؤمن بنفسه وبطريقه لعبه ويرجع لبلده بكاس العالم. فبيتحمس بيليه جدا لكلام ابوه، وبيقابل اللعيبه تاني يوم وهم بياكلوا وبيطلب منهم يروحوا يلعبوا عند المناره اللي على البحر وبنفس طريقه الجينكا عشان يوحدوا طريقه لعبهم. ففعلا بتوافق اللعيبه واللي بيبداوا لعب من المطبخ وبيفضلوا طالعين في الفندق وهم بينططوا الكوره، ولما بيشوفهم المدرب بيفضل ساكت وما بيتكلمش ومش بيتدخل. وبيلاحظ ساعتها مهارتهم الكبيره جدا في لعب الجينكا، فبيفكر يغير طريقته وانهم يلعبوا بيها. وبيليه وهو بيلعب في الفندق بيوقع مشروب شخص قاعد، فبيطلع ان ده بيليه فعلا الحقيقي واللي كان ضيف شرف في الفيلم. وتاني يوم بيجتمع بيهم المدرب وبيقول لهم ان في طريقه اللعب، الطريقه الاوروبيه واللي لو لعبوا بيها هيخسروا، وطريقه الجينكا وان دي هي اللي هتكسبهم، وان بكره عاوزين يوروا للعالم المهاره البرازيليه واللعبه الحلوه. فاللعيبه بتفرح وبيعرفوا انه اخيرا اقتنع بطريقه الجينكا. وبيجي يوم نهائي ماتش كاس العالم بين السويد والبرازيل، وبتكون نازله البرازيل وهي لابسه التيشيرت الازرق، فبتسجل السويد اول جون
فبيبص بليه على جماهير البرازيل واللي بيكون عددهم قليل، فبيفتكر صحابه واهله وكل الناس اللي بتشجعهم واللي نفسهم ان البرازيل تاخد الكاس. فبيبدأ بليه يلعب بكل مهارة وحماس علشان يفرحهم، وبيلعب بطريقة الجينكا، وبتقدر البرازيل تتعادل مع السويد، وبعدها بيجيبوا الجون التاني، والعالم كله بيكون متفاجئ بلعب ومهارة البرازيليين، وبيليه بيجيب الجون التالت، وبعدها بيسجلوا الجون الرابع، وبيختم بليه الماتش ويسجل الجون الخامس، وبتفوز البرازيل على السويد 5-2. ودي أول مرة تفوز البرازيل فيها بكأس العالم، وسط فرحة هستيرية من جماهير البرازيل اللي كانوا بيعيطوا من الفرحة. ودوندينو كان فخور بابنه جدا، واحتفلت بعدها البرازيل ببيليه لأنه كان سبب فوزهم بمهارته وحرفنته. ودي بتكون بداية الأسطورة بيليه، وبيكون حقق الوعد اللي وعده لأبوه من 8 سنين، وإنه هيجيب كأس العالم للبرازيل. وكان وقتها أصغر لاعب بيشارك في كأس العالم، وبعد سنين بيقدر يجيب كأس العالم لبلده مرتين كمان، وبكده يكون اللاعب الوحيد اللي بيجيب 3 كأس عالم لبلده في التاريخ. وبنعرف بعد كده إن اللقطات اللي اتعرضت للأهداف في الفيلم هي بنفس الطريقة اللي لعبها بيليه في الحقيقة، وبنشوف لقطات حقيقية لبيليه بعد ما كسب كأس العالم 58. وبكده يكون فيلمنا خلص. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب في القناة، واستناني في ملخص تاني. سلام.